رحلة لا تنتهي، سعي للخير وجهتي. آمنت أن الناس للناس وتلك قناعتي. الكل غيث انهطل، كل بدور. مرحبا يا جماعة، صباح الخير. اليوم قررت أخذكم معي بآخر الأسبوع. طبعا اليوم هو يوم الخميس، وطبعا آخر الأسبوع، فحاوريكم كيف بيكون روتيني وشو بعمل عادة. So anyway، الساعة حاليا سبعة إلا عشرة. طبعا أنا صاحية من قبل 6 بشوي، صليت الفجر، قرأت وردي، وحاليا بدي أروح أجهز إفطاري. طبعا أنا الفترة هاي عم بتبع نظام غذائي وبروح الجيم والأمور تمام، فعندي نظام غذائي، فعندي فطور معين، فخلينا نحضره. فطوري اليوم هو بيضتين سلق، فحنطول بيضتين، وغير كذا عندنا رشة زعتر ورغيف بيتا شعير، ولكن أنا ما لقيت شعير فباكل قمح. هاي نجهز الفطور. So طبعا بداية بغسل البيض جيدا، فغسلتهم وهحطهم هنا في مية وعلى الغاز. الآن لحد ما استنى يخلص سلق غالبا ببلش لبس. طبعا الفيديو اللي قبل كنت مورجياكم انه انا بروح على شغل ودوام وهيك، بس يمكن انتم ما بتعرفوا شو هو الدوام هذا. فالمهم guys، هلا انا خريجة من مركز السلام مستويات لغة انجليزية من 2021. فالسنة الماضية اشتغلت ك assistant للمدرب او لل trainer اللي بيكون في برنامج في السلام كل صيف بيكون اسمه Cambridge for Juniors. فالسنة الماضية كنت assistant، والسنة هاي كمان assistant. طبعا يا جماعة باقي بس الأسبوع الجاي وبينتهي البرنامج الحمد لله، وبدأ وقتها ببلش العد التنازلي للتوجيهي. ف anyway، فمثل ما قلت لكم بعد، ولكن اليوم قلت بشارككم يومي لأنه عندي كمان غير الشغل عندي جيم. تمام، فحروح أجهز الشنطة اللي باخدها معي عادة، لأنه كثير أشياء جيم وحركات وهيك. فحنجهز الشنطة وأبلش لبس وأرتب سريري لسه. طيب يلا نبلش. لكم يا جماعة، هاي الشنطة اللي باخدها معي اللي هي شنطة الجيم، عفوا شنطة المدرسة. تمام، هلا فيها بعض الشغلات اللي ضلت من يوم الثلاثاء. كمية الكسل عندي wow. خلينا نفتح ال store. Guys، طبعا هذا هو افطاري لليوم، حبتين بيض رشيت عليهم ملح وزيت، ما بحبهمش غير هيك. وهو عندي رشة زعتر فحطيتها داخل السندويش لأن ما بحبها على البيض. طيب خلصت لبس وهلا طالعة. طب تعال هاي عند الباب على الجوال احسن. Guys، خلصنا الشغل. خبيتكم بعد ما بعرف من المركز برجع الجيم. كيف الموضوع انه المركز لزق بالجيم حرفيا، فجاية الجيم الساعة 2 بروح وبخلص كل اشي على 4. هلاك مش طبيعي. بفوت الجيم طبيعي بطلع وجهي بندورة. المهم خلصت، كثير تعبانة اليوم، كثير كان متعبة التمرين. أخيرا خلصت الساعة 4:10 دقائق. okay يا جماعة، هلا اللي صار بعد ما روحت من الجيم ارتحت شوية، تغديت ونمت صراحة، وصحيت ما يقارب 7 وشوي. والآن بيجي وقت إنه نخطط لشهر 8، بما إني ما خططت لشهر 8، فيلا نروح نخطط سوا، يلا. لا تيأس من روح الله، واستبشر بعطاء الله، لن يغلب عسر يسرين، فانظر في آيات الله. لا تيأس من روح الله، واستبشر بعطاء الله، لن يغلب عسر يسرين، فانظر في آيات الله. لا تجعل لليأس سبيلا لفؤاد آمن بالله، هل يحزن من أيقن حقا أن الفعال هو الله؟ لا تجعل لليأس سبيلا لفؤاد آمن بالله، هل يحزن من أيقن حقا أن الفعال هو الله؟ من كان الله له مولاه هل يقنط من كرم الله؟ لا تيأس من روح الله، واستبشر بعطاء الله، لن يغلب عسر يسرين، فانظر في آيات الله. الله يناديك سحيرا، قم واسأل يا عبد الله، فاسألني أعطك ما ترجو، لا تطلب من غير الله. إن كنت مريضا يا عبدي فأنا الشافي وأنا الله، أو كنت كثيرا هل أحد يجبر كسرك غير الله؟ مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا أنت الله، وصلاة الله على الهادي أحمد سيد رسل الله. مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا أنت الله، وصلاة الله على الهادي أحمد سيد رسل الله.